ترسل لي بالقصة، بقصة قصيدة ايش تقرأ عنها؟ قصة قصيدة؟ يعني احكي. سولف لنا القصة ونسمع القصيدة، هاي الفقرة الناس تنتظرها. اي انا بصراحة يعني الى فترة قريبة كنت احب بنية وتحبني. اها. قدمت خطابتها اكثر من مرة وابوها رفض، يعني رفض، ودخلت ناس مسؤولين وناس كبار تعرفوا بحكم علاقاتنا بالمجتمع. نعم. فبقى قافل، يعني مثل ما تقول خلينا نحكيها هيك بالشعبي. اي والسبب الرئيس كان يعني انه هذا شاعر. اها. اي ناس هم عندهم فكره غير شكل عن الشاعر. وحتى ما اطيل عليك، لا كانت قصة حلوة. اي احكي لنا تفاصيل. يعني لانه شاعر ومشوفينه، سائل عني، مشوفينه يعني مقاطع الي مقابلات ويا اعلاميه ويا بنات اعلاميات، مقدمات برامج كذا هاي. تمام. فشايف هاي ماخذ مكون عني الصوره اللي هو يريد يكونها. فاهمني شلون؟ هو مجتمعنا مرات حتى اذا تقول له انا طالب معهد فنون يقول لك عند دنبكشي هيك يعني. بالضبط. يعني هو عده كلهم بخانه واحده، الفنان والكذا يعني يشوفهم بالنظره المو حلوه للاسف. مع الاسف والله. فهاي الحاله ظلت تقريبا علاقتنا 3 سنوات. البنيه من اجمل واترف ما يكون، بريئه. انا اول شخص بحياتها. للاسف وقف عثره الطريق. تقدمت اكثر من مره وسويت اكثر من اللي اقدر اسويه، قلت لك دخلت ناس وصلت الشغله الى مرحله نواب بالبرلمان تدخلوا بي. وما فاز. الخطوه اتفقنا، تعرف البنات وسوالف بيناتهن انه زميلاتها يعني تداوم بمكان، زميلاتها مثلا هاي اللي تتزوج، اللي يصير عندها طفل، الكذا، البنيه شويه من يعني من حقها هم تريد تتزوج، تشوف حياتها، شافت حياتها، تريد تشوف نفسها فاتفقنا على خطوه اخيره انه انا اروح لابوها اواجهه، رغم انه كانت مواجهته بها مسؤوليه ومجازفه، لان هو يعني شخص مهم ومسؤول ومدير وعنده فد حمايه وكذا، يعني الوصول الى مو سهل، صعب. اي. وكنت كل شيء اتوقع رده فعله. المهم رحت له، كنت متوقع انه يعني شوفتي ومقابلتي له راح تاثر ايجابا او تنهي الموضوع. اي. فقال لي انت خوش ولد واهلك خوش ناس عفوا وانا سائل عنك وما بيك اي شيء معيب، لكن ما انطيك اياها الا من نموت انا، يلا صير هي. الله يسامحك. اي والله. فمن طلعت تاثرنا، انا بكينا تخابرنا. الحمد لله. ان شاء الله وعدتني انه راح تستمر وانتاني المجهول. هذا كان يعني وعدها لي، انه الثاني المجهول. وقالت لي انا لو لحضنك لو للتابوت. ورا 5 ايام انخطبت وعقدوا عليها. يجوز انفرض عليها الاثنين، الله يساعدهم. ايش قلت لهم؟ خلصت بسرعه وقضت عشرتنا ذيج. خلصت بسرعه وقضت عشرتنا ذيج، وفجأة فزينا مثل نومه بسفر. خلصت بسرعة وقضت عشرتنا ذيج، وفجأة فزينا مثل نومه بسفر، حتى ما لحقنا نكتب ذكرياته على الشجر. الله. خلصت بسرعة وقضت عشرتنا ذيج، وفجأة فزينا مثل نومه بسفر، حتى ما لحقنا نكتب ذكرياته على الشجر. واحنا شفنا الباقنا وضم السنين، واستحينا نقول بجيوب القدر. الله. وافترقنا وقام ورد الدنيا ما يقنعنا عطره. الله.
وقامت ترد روحنا بشمة خبر. الله. واختنقنا وكان مضموم النفس بين الغراب. الله. وما قدرنا قباله ان نطلع البوم الصور. الله. افترقنا وقام ورد الدنيا ما يقنعنا عطره. وقامت ترد روحنا بشمة خبر. واختنقنا وكان مضموم النفس بين الغراب. الله. وما قدرنا قباله ان نطلع البوم الصور. كون حيطان الغرف عده اللسن. كان قال نشوفكم شي مخلفه. الله. الله. وكون هذا العتشتف يشهد صدق. كان قلكم بالسبوع ابكي شهر. الله. كانت الدمعه بطرف رمشي النجيت. هسه وبعد. كانت الدمعه بطرف رمشي النجيت. ردت احكي وقطع سالفه المطر. الله. الله. ردت اقول لك يا بنيه الستر موقف. ردت اقول لك يا بنيه الستر موقف. بعيني مستوره اللي طولت لي بصبرها. مو شرط ذيك التطول ثوبها. اي والله. وردت اقول لك لو تصوم العمر كله بزادها ومشروبها. ولو تفصل قماش كعبه ما تغطي ذنوبها. الله. الله. بعيني بالتليه الاشرف. امنهم حجاب الخانه بمحبوبها. الله. الله. انا ما كنت ادري وعي. بعيني ردت اقول لك شيء ردت اقول لك يا بنيه الستر موقف. بعيني مستوره تطول لي بصبرها. مو شرط ذيك التطول ثوبها. اي والله. ولو تصوم العمر كله بزادها ومشروبها. ولو تفصل قماش كعبه ما تغطي ذنوبها. بعيني بالتليه الاشرف. امنهم حجاب الخانه بمحبوبها. الله. والله ما كنت ادري واعرف للبك اكثر من طريقه. الله. والله ما كنت ادري واعرف للبك اكثر من طريقه. يا بنيه واشتكي لك على الحبيبه اللي بدلتني بحلقه وسوار وتراكي وبدله بيضه وحتى مو كلش انيقه. الله. الدنيا هاي وهي هاي الدنيا عوجه ويا الاصيل. اي والله. وهي هاي الدنيا عوجه ويا الاصيل. وتضحك بوجه وتضحك ويا الباوع الخيط صديق. هي هاي الدنيا عوجه ويا الاصيل وتضحك ويا الباوع الخيط صديق. وردت اقول لك باكر بيوم القيامه نلقى اقسام الجهنم. ردت اقول لك باكر بيوم القيامه نلقى اقسام الجهنم. الاول الواحد كفر. الثاني للكات البشر. الله. الثالث الهدد لوحده وقال هي طلع الصور. الله. الرابع الخامس بشر بس مو بشر. الله. الله سيوفي. الله. وردت اقول لك باكر بيوم القيامه نلقى اقسام الجهنم. اي والله. الاول الواحد كفر. الثاني للكات البشر. الثالث الهدد لوحده وقال هي طلع الصور. الله. الرابع الخامس بشر بس مو بشر. واليزيد وربعه بالسادس مطر. وربك يجيب التخون يذبها جوا بغرفه ابليس بسقر. الله. وردت اقول لك يا خليلي ردت اقول لك يا خليلي لا تتعب روحك ولا تندعي لي. ما حد يسمعك وزعل الواد انه منفتح شليلي. الله. الله سيف. كون باقي بظهر ابوي شعد جيت. الله. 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 قمت احس بروحي كون باقي بظهر ابوي. كون باقي بظهر ابوي شعد جيت. الله. الله. روح احسها زياده عن ابناء جيلي. الله. وقلت لها راح انذكر. قلت لها راح انذكر. قالت لي راح الهلا. قلت لها وهلك شنو؟ قالت لي راح الهلا. قلت لها راح ابتعد. قالت لي راح الهلا. هنا انا القدام ثقلن والله يعرف بيه شجن. الله. قالت لي صوتك حلي. قلت لها لا بي شجن. الله.
قالت لي عندك عقل، قلت لها لا بيشي جن. بيشي جن الله. قلت لها وين الوفد؟ قالت لي راح الهند. للاسف. الله يا سيوفي. الله يسلمك يا أخي. الله يا سيوفي، كنت موفق جدا. الله يسلمك يا روح. يعني انا عذرا يعني. يعني هاي الفقره بصراحه كلش عزيزه على قلبي، وكلش افرح من الشاعر يعيش بعفويه بها ويسولف بعفويه. والاحلى من يعني القصه بصراحه، قد ما تكون هي صعبه عليك، قد ما تكون مأذيتك، لكن هي متاكد الناس راح تستمتع بها، لان انت كملت قصتك بقصيده رائعه سيوفي، يعني اهنيك عليها من كل قلبي. شهاده والله. كلش كنت موفق بها.